السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 30 بالنسبه للثيرموديناميك. هذا التمرين هذا اللي قال لك اون سيستيم سوفيزون اون سيركل reçoit un quantité de chaleur Q chaude dans source chaude à la température T chaude et décharge en quantité de chaleur Q froid vers un source froid à la température T froid. قال لك montrer que le travail développé au cours d'un cercle et sous la forme، يعني قال لك برهن بلي هادو طرافاي او كور ديال هاد السيركل راه عليه هاد الشكل اللي هو ناقص لو طرافاي او كور السيركل، باللي هو راه هو كي شود عامل هنا واحد ناقص تي فخوا على تي شود ناقص اش تي فخوا فوا اس كري، ياك؟ وشنو هي هاد اس كري؟ راه ما هي الا لونتروبي كريي دون لو سيستيم او كوردون سيركل. هاد لونتروبي كريي راه هي نفس لونتروبي ايريفيرسيبل، صافي؟ راه نفس هذيك لونتروبي ايريفيرسيبل. اذا بالنسبه لينا حنايا غادي نبداو. حنا شنو عندنا واحد سورس فخوا عنده كوانتيتي دو شالور كي فخوا، عنده واحد طومبيراتور تي فخوا، وعندنا واحد السورس شود عنده واحد طومبيراتور شود. فهنا غادي نبدا. لاحظ معايا بلي عندي دلتا اي، يعني الفارياسيون ديال الانرجي انترن او كور السيركل شحال كتساوي زيرو، يعني لو طرافاي او كور ديال السيركل بلس كي شود بلس كي فخوا شحال كتساوي زيرو. وعندنا بلي لونتروبي ايريفيرسيبل بلس لونتروبي ريفيرسيبل، يعني لونتروبي كريي بلس لونتروبي ايشونج شحال كتساوي لينا؟ كتساوي زيرو او كور ديال السيركل. يعني هنايا عندنا داك كي فخوا على الطومبيراتور اللي ديالها اللي هي تي فخوا زائد كي شود على الطومبيراتور ديالها اللي هي تي شود زائد هنا لونتروبي كريي اش كتساوي ليا؟ زيرو. انطلاقا من هنا شنو هو موال لو طرافاي؟ دي هاد لو طرافاي للطرف الثاني يولي موال لو طرافاي او كور ديال السيركل اش كيساوي؟ راه هو كي شود بلس كي فخوا. هنا هاد اس كري بها الطرف الثاني شنو غتولي ليا؟ هنا لاحظ معايا بلي اس كري مضروبه في تي اف، حنا تبان لينا هنا، يعني هادي ديال الطرف الثاني غتولي هنا كي فخوا على تي فخوا زائد كي شود على تي شود، هنا كتساوي ناقص هنا لونتروبي كري. لاحظ معايا بلي لونتروبي كري هنا فاش مضروبه في تي اف، اذا هنا غادي تضرب في كلشي في تي اف، ضرب كلشي في تي اف. هنا هادي في تي اف هي تي اف. هنا لاحظ معايا بلي كي فخوا على تي فخوا في تي فخوا راه هي كي فخوا، مشات تي فخوا مع تي فخوا. وهنا كي شود على تي شود مضروبه في تي فخوا راه هي تي فخوا على تي شود فوا كي شود. مزيان. اذا بالنسبه لهنا غادي نجي نعوض، صافي؟ غادي نجي نعوض هنا مثلا كيف خوا هي اللي غتعوض. الا بغيت انطلاقا من هنا كيف خوا، حيت كيف خوا هي اللي بوحدها هنا بلاش ما نزيد عليا داك الضرب وداك الشيء، يعني من هنا نجبد كيف خوا. فشنو غتولي ليا؟ موان لو طرافاي او كور ديال السيركل راه هي كي شود. وشنو هي كيف خوا؟ ها كيف خوا دي هادي للطرف الثاني، كيف خوا راه هي ناقص تي خوا على تي شود فاش في كي شود، وهنا ناقص تي فخوا فوا لونتروبي كري. يعني انطلاقا من هنا موال لو طرافاي او كور ديال السيركل شحال كيساوي ليا؟ هنا عمل بكيشود، ها هي كيشود عامل هنا من عملتي بكيشود بقات واحد، هنا من عملتي بكيشود غتبقى موان تي فخوا سير تي شود، وهنا ناقص تي فخوا فوا لونتروبي كري. هذا هو ليكسبرسيون اللي قال لي نوصل ليه ولا لا؟ البيلون انرجيتيك والبيلون انتروبيك هادو بجوج كتقدر تجبد العلاقات اللي عطاك. هنا ناقص لو طرافاي او كور سيركل كيساوي كي شود عامل واحد ناقص تي فخوا على تي شود ناقص تي فخوا فوا اس لونتروبي كري. نشوفوا السؤال الموالي دابا. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لو روندومون غو دو سو موتور. غادي نجبدوا الروندومون ديال هذا الموتور هذا. اذا هذا راه موتور. الروندومون شنو هي موال لو طرافاي على كي شود. موال لو طرافاي عندنا ليكسبرسيون ديالو حنا. اذا بالنسبه لي هنا السؤال الثاني الروندومون هي موال لو طرافاي او كور ديال السيركل على اش؟ على كي شود. اش كتساوي ليا؟ ها موال لو طرافاي او كور السيركل غتقسمو على كي شود. هنا كي شود على كي شود مشات شنو بقات واحد ناقص تي فخوا على تي شود. وهنا لاحظ معايا ناقص تي فخوا مقسوم على كي شود، يعني ناقص تي فخوا سور كي شود
فوا لونتروبي كريي. مزيان، اذا هذا شنو هو؟ هذه هي الغوندومون ديال هذا الموتور. السؤال 3 شنو قال لك؟ قال لك montrer que ce rendement rho inférieur au rendement du cercle de Carnot. وقال لك dans quel cas ces deux rendements sont égaux. يعني فاش من حاله كيكونوا هاد لي روندومون بجوج كيتساووا. الغوندومون د كارنوت راه عطاها لك تما في المعطيات، قال لك بلي الغوندومون ديال كارنوت بالنسبه لهاد الموتور راه هي واحد ناقص تي فخوا سور تي شوت. هادي عطاها لنا في المعطيات. اذا 3 قال لك بين بلي هاد الغوندومون هادي راه صغر من الغوندومون دو كارنوت. كي غنديرو نبينو، غنبداو من هادي. الغوندومون ديالنا شنو هي؟ هي واحد ناقص تي فخوا سور تي شوت. واحد ناقص تي فخوا سور تي شوت شنو هي؟ هي الغوندومون دو كارنوت. وهنا ناقص شنو؟ التي فخوا سور كي شود. وهاد تي فخوا التمبيراتور راه بوزيتيف، كي شود راه بوزيتيف. هنا في لونتروبي كريي حتى هي كتكون بوزيتيف صافي، حيت اما تساوي زيرو ولا بوزيتيف. ديك لونتروبي ايريفيرسيبل دوينا عليها، كتكون اكبر من او يساوي زيرو. هذه هي الغوندومون. دابا بغينا يعني نقارنوا ما بين الغوندومون اللي عندنا والغوندومون دو كارنوت. هو قال لك بين بلي الغوندومون ديالنا صغار من الغوندومون دو كارنوت. جيب هذه نهار الطرف، غتولي الغوندومون ديال هذا الموتور ناقص الغوندومون ديال كارنوت. اش كتساوي؟ هي ناقص تي فخوا سور كي شود فوا لونتروبي كريي. لونتروبي كريي اكبر من او يساوي زيرو. التي فخوا راه اكبر قطعه من زيرو، كيشود راه اكبر قطعه من زيرو صافي، حيت كيشود هنايا بالنسبه للموتور كتكون بوزيتيف. مع هاد الناقص هادي شنو غيولي؟ هادشي نيجاتيف، هادشي اصغر من زيرو. الا كان هادشي اصغر من زيرو كيعني ان الغوندومون ديالنا ناقص الغوندومون دو كارنوت مالا راه اصغر من زيرو. الا كانت الغوندومون ديالنا ناقص الغوندومون دو كارنوت اصغر من زيرو، يعني الغوندومون دو الموتور راه اصغر من الغوندومون دو كارنوت صافي. هذه هي بالنسبه للبين ان الغوندومون صغار من الغوندومون دو كارنوت. وقال لك دون كيل كا سو غوندومون سون ايغو، يعني فاش من حاله كيكونوا هاد جوج ديال لي غوندومون متساويين. غادي نجيو لاحظ معايا هنا متساويين، كيعني هادشي اللي في الطرف الثاني كيساوي زيرو، حيت الا كان هادشي كيساوي زيرو راه غو كتساوي يعني الغوندومون ديال الموتور كتساوي الغوندومون دو كارنوت. هنا هاد تي فخوا عمرها تساوي زيرو طومبيراتور، كيشود راه ما تساوي زيرو، يعني شنو اللي خصها تساوي زيرو؟ هي اس كري لونتروبي كري. اذا فوقاش هذه تساوي زيرو؟ التي فخوا كتساوي عفوا ماشي التي فخوا، الغوندومون كتساوي الغوندومون دو كارنوت. انت بالعقل سي امبليك شنو؟ هاي الغوندومون كتساوي الغوندومون دو كارنوت، الفرق ديالهم شحال؟ زيرو. وهادشي اش كيساوي؟ ناقص تي فخوا سور كي شود فوا لونتروبي كري. لونتروبي كري قلنا هي لونتروبي ايريفيرسيبل. هنا هادي وهادي ما كيساوي الزيرو، اذا من هنا هاد غو الغوندومون ديالنا كتساوي الغوندومون دو كارنوت. شنو الا كانت لونتروبي كري كتساوي زيرو؟ واش كيعني ان لونتروبي هنا راه جول على الكيلفن؟ اش كيعني ان لونتروبي كري كتساوي زيرو؟ راه ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني ترانسفورماسيون ايديال، يعني ترانسفورماسيون رابيد، يعني ترانسفورماسيون يعني ماشي واقعي، حيت ما عمرها المردوديه كتكون 100%. حيت لا ساوت المردوديه كارنوت، المردوديه كارنوت راه هي المردوديه يعني قصويه ماكسيمال. شرحنا هادشي في الريزومي. لونتروبي كري اللي هي لونتروبي ايريفيرسيبل كتساوي زيرو، يعني ترانسفورماسيون ريفيرسيبل كازي ستاتيك صافي، يعني ماشي ترانسفورماسيون واقعي حقيقي بحال الا قلتي كدرس واحد الداره كتبقى تهمل شي لعيبات صافي، كتقول نهملو هادي على حساب داكشي اللي غنخدم انا. اذا فوقاش غتكون الغوندومون ديال الموتور كتساوي الغوندومون دو كارنوت الا كانت ترانسفورماسيون شنو ريفيرسيبل صافي، الا كانت ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. اذا هكا كنوصلوا لسالينا هاد الحصه غادي نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للثيرموديناميك.